عندما يكون طرفا الصراع واثقان كليا من أنهما على حق ويملكان القوة لمواجهة بعضهما البعض، يزداد الصراع حدة مع مرور الزمن. وهذا ما يحدث بين روسيا وأوكرانيا التي تدعمها دول حلف الشمال الأطلسي الناتو. لذلك فهي تملك القوة لمواجهة الدب الروسي. وروسيا حسب خطاب فلاديمير بوتين اليوم بمناسبة الذكرى 77 للنصر على النازية كانت على حق في الهجوم على أوكرانيا، وهي تدافع عن الوطن الأم من خلال الحرب الدائرة الآن حسب وصفه في الخطاب الذي انتظره العالم بأسره. عسى أن يرد بوتين من خلاله على بعض الأسئلة التي تدور في خلد الناس البسطاء قبل سياسيي وقادة العالم. وأحد أهم هذه الأسئلة: هل ستنتهي الحرب الروسية على أوكرانيا قريباً؟ أم أنها قد تكبر وتطال دولاً أخرى في أوروبا؟ وما هي خطة بوتين في أوكرانيا الآن؟ وما السببان اللذان يدفعان بوتين ليكون لغزاً للمخابرات الغربية؟ كل هذا وأكثر ستعرفونه في هذا الفيديو. للتذكير فقط، الأصدقاء الذين لم يشتركوا بالقناة بعد من فضلكم اشتركوا. يلا نشوف. لو لم تهاجم روسيا على أوكرانيا لهاجمت الناتو على موسكو. هكذا يبرر الرئيس الروسي فلاديمير بوتين هجوم بلاده على الجارة أوكرانيا، التي اتهمها أيضاً بأنها سعت للحصول على أسلحة نووية، وبأنها أحد معاقل النازيين الجدد حسب ما كرر اليوم في خطاب النصر. وهو بذلك يرى بأن روسيا تملك الحق الكامل في حربها ضد أوكرانيا، وبمقابل ذلك ينفي الأوكرانيون كل ما يذكره بوتين، ويؤكدون بأنهم لم يكونوا ليقبلوا بأن يشكلوا خطراً على روسيا. والحقيقة بأن اتهامات بوتين لا تشغل الدول الغربية ولا تشغل أجهزة مخابرات دول حلف الشمال الأطلسي الناتو، بل ما يشغل بالهم أكثر هو ما الذي يفكر به بوتين، وما هي الخطط الروسية المقبلة، سواء فيما يخص الحرب الدائرة في أوكرانيا أو نية بوتين في كيفية التعامل مع الدول الداعمة لأوكرانيا سياسياً وعسكرياً واقتصادياً. فضابط المخابرات السابق والرئيس الحالي لأحد أقوى جيوش العالم جعل أعداءه يعيشون في نوع من الحيرة، فهو يتعمد الغموض في شخصيته ومواقفه، ويعتمد على التمويه والالتباس حتى في تصريحاته، ويفعل ذلك لسببين: الأول أنه يجعل من نفسه لغزاً لأعدائه كي لا يستطيعوا حله، وبالتالي لا يستطيعون فهمه، وهو يحقق بذلك فكرة أن يسبقهم بخطوة دائماً. أما إن كان واضحاً إلى درجة أن يتنبأ بخطواته القادمة فلن يستطيع أن يحقق النصر عليهم. والسبب الثاني أن بوتين يريد الاحتفاظ بخط رجعة لنفسه في حال تأزمت الأمور أكثر مما هي عليه الآن، فهو لم يقرر خوض حرب ضد حلف الناتو بعد، لذلك لم يصعد في خطاب يوم النصر ليرسل إشارات في أنه لا يزال منفتحاً على الحوار والتفاوض، وهذا متوقع. فبوتين لم يعد يريد كامل أوكرانيا كما كانت الخطة في بداية الهجوم الروسي، فهو رجل براغماتي يجيد تغيير الأهداف حسب المعطيات، إذ أن المقاومة الأوكرانية الشرسة التي كبدت الروس خسائر كبيرة دفعت بوتين ليغير خطته من احتلال العاصمة كييف إلى الاستيلاء على مناطق شرق أوكرانيا وأجزاء أخرى قريبة من الحدود الروسية من أجل تحويلها إلى ما يشبه الحدود الخارجية لروسيا، وبعد ذلك سيكون منفتحاً على التفاوض من أجل عقد الصلح والدخول في عملية سلام. وهذين السببين كانا وراء أن لا يكون خطاب بوتين بمناسبة يوم النصر خطاباً نارياً أو يحتوي على تفاصيل جديدة تخص الخطوات الروسية القادمة، بل بالعكس على ذلك،
كان خطابا هادئا ولا يكاد يحتوي على أي معلومة مهمة سوى أن بوتين يكره بريطانيا الآن أكثر من كرهه لأوكرانيا وأمريكا. فقد ذكر دور أمريكا وفرنسا والصين في الحرب العالمية الثانية والقضاء على النازية، إلا أنه أسقط اسم بريطانيا ودورها عن عمد. وهذا يعني بأن بوتين يكن العداء للندن الآن أكثر من عدائه لواشنطن وكييف. والسبب معلوم ولن أدخل في تفاصيله، فقط للذين لا يعرفون فقد وصل التصعيد بين البلدين أن يهدد كل منهما بضرب عاصمة الآخر بالنووي. وبالعودة إلى خطة بوتين في صنع حدود خارجية لروسيا عبر اقتطاع أراضٍ أوكرانية وبعد ذلك الدخول في مفاوضات السلام، فلا أعتقد بأن هذه الخطة ستنجح، لأن موافقة الغرب على مثل هذه الحدود مقابل وقف الدعم العسكري لأوكرانيا وبالتالي إجبار الأوكرانيين على قبول شروط الروس يعني بأنهم موافقون على ولادة روسيا جديدة ستكون صاحبة الكلمة العليا في كل أوروبا، وليس في دول البلقان ومناطق نفوذ الاتحاد السوفيتي السابق فقط. وأكبر المتضررين من ذلك سيكون البريطانيون والأمريكان الذين يملكون النفوذ الأكبر في أوروبا الآن، كما وأن السيادة العالمية والقانون الدولي العالمي سيتم إعادة صياغتهما حسب المفهوم الروسي هذه المرة، وهذا سيشجع الصين على الهجوم على تايوان. فإذا لم يستطع العالم منع روسيا من الاستيلاء على أوكرانيا أو أجزاء منها، فما الذي سيمنع الصين من احتلال تايوان؟ وبالتالي روسيا أقوى وصين أقوى، وتقوية الدول غالبا ما تكون على حساب إضعاف الدول الأخرى، أي أن العملية عكسية. كلما حصلت روسيا والصين على المزيد من القوة كلما ضعفت أمريكا أكثر، وهذا ما لن يقبل به قادة واشنطن. ولأن بوتين يعلم بأن أمريكا والناتو قد لا يقبلوا بخطته، فهو لا ينسى أن يوجه رسائل للشعب الروسي في كل خطاب ليشحذ من همته ويوحد صفوفه ليصبح أقوى في مواجهة أعداء موسكو، وليحشد دعما شعبيا أكبر للحرب الدائرة الآن. لذلك أكد في خطاب اليوم على أن روسيا دولة متعددة الأعراق، أي أنه لا يخاطب الروس فقط في خطاباته بل جميع العرقيات التي تعيش في الاتحاد الروسي. وحتى وإن لم يتطور الصراع الحالي إلى حرب عالمية ثالثة، فلا يزال بوتين بحاجة إلى الدعم الشعبي لتعويض خسائر الحرب البشرية، وأيضا لتهدئته عند ورود الأخبار التي تتحدث عن مقتل جنرالات كبار في الجيش الروسي، أو عن هزائم عسكرية تضرب صميم معنويات الجيش والشعب، مثل ما صار مع صواريخ جافالين الأمريكية التي أنهت سمعة الدبابات الروسية على أنها أقوى الدبابات في العالم، أو كما حدث بإغراق فخر الأسطول الروسي الأطراد موسكوفا. وقبل الختام أود أن أنوه بأن الجميع يستعد لما هو أخطر، وخاصة واشنطن ولندن. واشنطن صارت تهتم بالإنتاج العسكري الآن أكثر من أي وقت مضى، وصارت تخصص ميزانيات إضافية لإنتاج أسلحة عسكرية مخصصة لقتال الروس. أما لندن فلا تخفي بأنها تستعد للدخول في حرب نووية مع موسكو، التي ورغم هدوء خطاب بوتين اليوم إلا أنها هي الأخرى مستعدة لتحويل الحرب الجارية الآن في أوكرانيا إلى حرب كبرى تشمل دولا ومناطق أخرى حول العالم. فماذا سيكون دور العرب إذ ما اندلعت الحرب العالمية الثالثة؟ شاركونا آراءكم ولا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة. كنت معكم هشام بوتان، شكرا على المشاهدة، دمتم طيبين.